اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هنعمل بقى طبعا الشاي باللبن يا بنات. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. هنعمل ايه؟ احنا ورانا الا الشاي باللبن؟ مفيش ورانا غير الشاي باللبن بتاع الصبح. وطلعت ايه بقى من التلاجة؟ طلعت لهم حلاوة. كان عندي حلاوة، قلت خلاص بقى هلف لهم سندوتشات حلاوة وناكل نشرب الشاي باللبن وخلاص. يعني مش هعمل فطار النهارده بقى وصينية ومش عارفة ايه. فهي اوقات كده تطلب معايا سندوتشات، واوقات تطلب معايا لا نعمل صينيه بقى ونعمل فطار حلو والكلام ده كله. المهم كده طلعت الحلاوه وقلت الف لهم سندوتشات، واحنا اصلا مستعجلين وجوزي يلا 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 عايز يخرج يروح الشغل بسرعه، فاخلص الحاجات دي كلها وتعالوا نشوف هنعمل ايه. هحط بقى الحاجه كده على الصينيه وهنخرج بره نحطها ونفطر ونستقنيس ونقعد، وبعد كده نشوف ايه اللي ورانا والبيت ايه، نفوق كده ونشوف البيت محتاج مننا ايه. البيت محتاج، هي الدنيا دي محتاجه مننا ايه. نسيت الكاميرا شغاله، اوقات كتير بنسى الكاميرا شغاله وامشي. انا حاسه ان انا شويه وهنسى نفسي. يعني انا عندي دماغي مش عارفه بنسى بسرعه جدا. فحاسه ان شويه ممكن انسى العيال وانسى نفسي. يعني اوقات ببقى اهزر معاهم واقول لهم هو انتوا مين؟ انتوا مين؟ انت ابني؟ واقعد اقول لملك هو انت ابني يلا؟ واقعد اقول لكريم ابني كده، اقول لهم انتوا عيالي من امتى؟ انا لا اتجوزت ولا خنتجتوا امتى؟ واقعد اهزر معاهم كده. حاسه كده ان ممكن انا اقوم يوم انسى العيال دي. الرز جاي لي كده رز جديد. فالرز اللي جاي جديد في رز شعير، يعني رز ما اتطحنش حلو في المكنه للناس اللي مش عارفه يعني. فالمهم كده الرز ده انا عقدتي في الحياه ان انسف الرز. يعني انا واحده اعرف اعمل كل حاجه في كل حاجه. شايفين بقول لك الرز الشعير دي اللي مش عارفاه، يعني بوريك الرز الشعير بس مش بعرف انسف الرز. يعني مش فاهمه في ايه في نسيف الرز. مش يعني انا من الناس اللي بتضايق او بدوخ او بتعب اما انفخ، فاهميني كده؟ يعني النفخه دي ما بحبش انفخ اصلا. ف انا في الشارع يا جماعه عشان لو سامعين صوت بسجل لكم فيديو في الشارع، مش في الشارع تحت البيت، لا في الشارع، في مشوار، في مشوار كده مهم باذن الله. هتعرفوا في ايه وهحكي لكم. ممكن الفيديو الجاي، لا اللي بعديه اللي مش الجاي. فالمهم كده انا بتضايق كده اما بنفخ، فاهميني؟ فانا ما بعرفش انسف الرز خالص يعني، واحاول واقول يمكن انا شايفين انا بعمل ازاي. مش عارفه انسفه، مش عارفه. انا حبيت اسيب لكم الحته دي، قلت لنفسي فاشله، انا فاشله نسيف رز. فقلت اما اسيب لكم الحته دي عشان تقولوا لي يعني انا اعمل ايه عشان اتعلم انسف الرز. انا مش بعرف خالص. يعني بيبقى فيه الناس بقى الفلاحين عارفين، بيبقى فيه كده هقفوا شعير صغير كده، فهو بيطلع تحت الميه. بس انا ليه بقى نقيت الرز اول مره انقي معاكم الرز؟ هقول لكم. الهفو البسيط الصغير بتاع الشعير ده او الترس ده بيطلع عادي تحت الميه، وبطفو على الميه وبغسل الرز كويس وبيطلع عادي من الرز. لكن كان في الرز ده كان مليان حبايه شعير، فالحبايه الشعير دي ما بتطلعش. استنى حد معدي هيقول دي هبله بتكلم نفسها ولا ايه؟ استنى يا ولاد اهو خلاص عادي. فحبايه الشعير دي تحت الميه ما بتطلعش، لا هي تقيله زي الرز فما بتطفوش فبتعدي عليا. فالمهم بقى انا ما باخدش بالي منها ولا العيال بياخدوا بالهم منها. محمد اللي بياخد باله منها. اي حاجه انا ناسياها في الدنيا بتيجي عند محمد كده بقى وتقف كده وتقول له انا هنا اهو. المهم كده بقى قلت لا بقى يا بت، في كومنتات على الرز، تعالى بقى نسيف الرز ونقي الرز وكده. يعني كفايه بقى تك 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 ايه ده. المهم يا ولاد، فالمهم شوفوا انا منقيه من شويه بس لقيت فيه برضه. المهم كده بقى سيبنا من فكرة الرز دي اللي طولنا فيها، وتعالوا بقى هحط الرز ده بقى واغسله اهو. انا عملت اللي عليا ونقيت الرز
ونسفته نسيف انا اصلا مش عارفه. انا معرفتش على الصينيه السلستين الاولانيه ان انسفه، لقيته بيزحلق مني ويقع وخساره. فجبت الصينيه المحافه دي، قلت يمكن يبقى فيها الرمق. فالحمد لله الحمد لله. تحس ان انا ايه، هنام على بصوا يا الرخامه ولاد، روحنا على بنسيف البيت الرز لما وهقطع نسيفه. البطاطا. انا خلاص كده كنت بسجل لكم وانا بره البيت، كنت بجيب شويه حاجات فضروريين يعني. انتوا عارفين انا ما بخرجش الا للضروره القصوى اللي هي ايه، لا خلاص ما ينفعش حد يجيب الطلب ده الا انت. بجد بقى اوقات كتير بقعد بالشهر والشهرين والتلاته في البيت بجد. فيلا الحمد لله. هقطع بقى البطاطس دي، وعندي بقى يشوفوا كام حد كده اما اجي اقطع البطاطس يكتب لي ام كريم قطعي بالقطاعه، ام كريم قطعي البطاطس بالقطاعه. انا على فكره عندي قطاعه واتنين كمان. فقلت خلاص افتكرتهم بقى، وقلت خلاص تعالى نقطع البطاطس بالقطاعه ونسمع الكلام، وانا واحده بسمع الكلام فاهميني. انا شطوره واموره و... وبسمع الكلام وبجيب درجات حلوه عشان انا بفهم وكده يعني. انا طول عمري كده اصلا. شايفين بقى. فانا شاطره وبسمع الكلام، وقطعت البطاطس بقطع حاضر يا حبيبتي من عيني. ولو لكم اي حاجه باذن الله، انا اسفه انا ما بردش على التلاقيات بقى لي فتره، بس انتوا عارفين بقى الظروف اللي انا فيها وبمر بيها، وحتى نفسيتي يا اولاد مش احسن حاجه بيني وبينكم كده يعني. فانا مش احسن حاجه، بس عارفين زي اللي ايه، اللي سايبه الدنيا تهاتي من حواليها. وعارفين انا عندي حاله اللي واقف كده بتفرج وخلاص، ما بديش اي رياكشن لاي حد يعمل اي حاجه ولا لا. حاسه كده هو في ايه الدنيا، ايه الدنيا، حاسه مش مستوعبه اي حاجه. المهم ربنا يطلعنا منها على خير، وربنا يطلعنا من الحال اللي احنا فيه على خير. انا قلت النهارده اسهل اكل هعمله، هعمل بطاطس وهعمل رز. بس ما كانش عندي عدس، فما كانش عندي حد من العيال يجيب لي عدس، فخلاص بقى قلت هعمل رز ابيض مش مشكله، وهسلق البطاطس. قطعت البطاطس بقشره كده وغسلتها كويس وقطعتها حلقات وغسلتها. رحت جبت ايه، تفاحه، هات واحده لماما. يلا. وجبت بقى، فاكرين امبارح، فاكرين اهو الناس بقى اللي متابعاني الشاطره، امبارح اما احنا شلنا كام واحده من برنجان كده كبيره كده، وقلت خلاص مش هنحشيها هنسيبها لاي ظرف. هاتي مالك واحده شاطر، يلا روحي ادي لاخواتك بقى، ادي لاخواتك بره يا مالك. انت جايب بندق ليه؟ حط بندق يا عبد الرحمن بره عم اخلص. فقمت رايحه بقى سايباهم ليوم زي كده بقى، فخلاص بقى قمت جايباهم بقى كده، هي البرنجانيه كده، وقمت قطعاها بالطول، وقمت مقطعاها كده شايفين اهو. بس مش هعملها حلقات مدوره، قلت لا هتبقى حلقات صغيره قوي ورفيعه قوي، فهنعملها كده تبقى ملحمه كده وحلوه. ومش هقشر اي قشر البرنجان، الفايده بتاعته في القشر، الحديد في القشر. ما تقشروش البرنجانه كامله، ده غلط. انت كل فايده البرنجانه مش في الاسفنجه البيضه دي، لا هي في القشره. فما بقشرش قشره البرنجان، بس في البرنجان الكبير اللي قوي بقى قشرته على فكره بتبقى غليظه عند البرنجان ده الطويل بيبقى قشرته رقيقه جدا. اما البرنجان التاني قشرته بتبقى تخينه شويه، فبقشر حته وحته لا عشان نعرف ناكلها يعني ونقطعها فاهميني بالمعلقه. البرنجان بقى عشان ما ينزلش معاكي ولا زيت، تعالي وانا اقول لك شويه تكات كده على الماشي، تعالي وانا اقول لك ايه حاجات كده على السريع كده. هقطع في الفلايه وانا بقول لك. البرنجانه بتاعتك رش عليها شويه ملح، ومش ملح كتير، مش انك عشان البرنجان ما يشربش زيت تخلي البرنجان حادق زي الشرشه ما يتاكلش، لان البرنجان ده حاجه اسفنج، هيشرب معاكي الملوحه دي كلها، وتيجي بعد كده تحمري تلاقيه مالح منك. فما تحطوش كميه ملح كبيره، لا شويه ملح كده صغيرين وزوديهم بقى شويه ميه كده زي ما انتم شايفين، وخلاص. ونقع البرنجان في ملح وميه، الملح قليل مش ملح كتير. ماشي. وهكذا الفلفل اللي قدامي ده نضفته كده، وبرده هنقعه في ملح وميه تمام، واحطهم على جنب. ساعه التحمير اسمعي بقى، ساعه التحمير حطي شويه زيت صغيرين مش كتير للبرنجان، وحطي البرنجان وغطي عليه، غطي على البرنجان. البرنجان بتاعك هيستوى، وعلي النار على الاخر، وهياخد لون حلو، ومش هيشرب طول ما انت مغطيه على البرنجان، مش هيشرب زيت. جربي وقولي لي، انا عايزاكي تجربي كده وتقولي لي عملتي ايه. طول ما انت مغطيه على البرنجان مش هيشرب زيت، كميه الزيت اللي انت بتعمليها ما بتبقاش كبيره تمام، وهتلاقيه معاكي زي الفل، ولا شرب زيت معاكي ولا اي حاجه، واخد لون. طب بره يا ام كريم ما بيحمروا البرنجان للطعميه، ما بيغطوش، بس بيحمروا البرنجان على نار عاليه جدا، اعلى من نار البيت. شايفين الشعله الكبيره دي بتبقى نار عاليه قوي، وكميه الزيت بتكون غزيره، يعني البرنجان بينزل يغطس ساعتها برضو ما يشربش زيت معاكي.
فاهمني؟ فاحنا في البيت مش هنجيب كميه الزيت اللي بيعملوه فيها بره. فانت حمري البرنجان بنطره زيت بسيطه، وغطي عليه هيستوى معاكي وهيتحمر معاكي. شايفين واخد لون مش مسلوق ولا حاجه، وهيتحمر معاكي وهيبقى معاكي مش شارب اي زيت. طول ما انت مغطيه عليه هو اصلا ايه، بيطرد زيته مش بيشرب زيته. لو انت كشفت عليه بتلاقيه بيشرب الزيت بتاعه. جربي وقولي لي لو المعلومه جديده عليكي. جربي بس الاول. عملتي ايه بقى؟ عملتي فصين من الثوم على قرن كده وشطيطه كده، وقمت رايحه دقاهم، وبعد كده قمت حاطه شويه كزبره. كزبره بقى بتخلي البرنجان والله في حته تانية. كزبره خضرا كده قطعتهم وكملت دقيتهم كمان، بقى طعمها خطير. وطبعا حاطه كمون وحاطه ملح وحاطه كزبره ناشفه. تمام. فكل ده بقى كده دقيتهم وحطيتهم كده وملحت بيهم البرنجان زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده في الاخر عصرت ليمونتين كده على البرنجان. بقى البرنجان خطير خطير خطير. كل حاجه شربت كده. البرنجان كان حلو قوي قوي وطعمه جميل. وهحط بقى الفلفل وهحط لها من نفس الدقه. يعني انا سبت كده شويه كده في قلب البتاع للفلفل، وهحط لهم من نفس الدقه. وعملنا طبق البرنجان اللي بالدقه الخطير العسل ده، وهنحطه جنب الاكل. عملت كمان طبق سلطه خضراء، طماطم فلفل خيار، كزبره مش شبت، كزبره في على السلطه. وعصرت ليمونه وحطيت لها الدقه بتاعتها. الدقه اللي هو الدقه بتاعتنا بتبقى عباره عن ملح وفلفل وكمون والحاجات دي. الفلاحين عارفين يعني ايه دقه. عملت بقى الرز الابيض بتاعي وقدحت عليه شويه من الزيت، وحمرت البيض. ما بحمرش بيض للاطفال الصغيره، بدحرج البيض لنا احنا الكبار مش مشكله، لكن الصغير لا، بيبقى لها قشره كده وبتضايق العيال. فالمهم كده حمرت بيض لينا وعمرت البطاطس، وده الغدا بتاعنا. انتوا عارفين الغدا ده بالنسبه لي احسن من اللحمه والفراخ والصواني والحواديت، لا، احسن مليون مره. انا اليوم ده كنت متأخرة في عمايل الغدا، فأنا ما بصيتش للأوض خالص. بس طبعا أنا قعدت شوية وشفت بندق وشفت رضا وشفت هو محتاج ايه. وبعد كده قمت بقى انا محتاجة اصلا اغير اصلا الملايات النهاردة. فخلاص هشيل الملايات اللي عندي وهحط ملايات تانية، وهبدأ اني اغير الملايات زي ما انا ايه، وهشغل عليهم الغسالة وهنشرهم على طول. يعني احنا كده كنا مثلا ايه المغرب، فانا صليت المغرب وقمت بقى اشوف الأوضة دي والأوضة دي اللي انا اصلا ما دخلتهمش في حياة النهار. فهظبط كده الاوض وهغير ملاياتهم. قلت خلاص هغير ملايات السراير وهظبط كده الاوض وهنكنسها. انا كنت عايزه اعملها بدري شويه الحته دي، بس بجد ما عرفتش لان ابني كان عياط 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 اوقات كتير. يعني ممكن اخلص الغدا والاقي ماسوره عياط ضربت في وشي بجد. مالك محتاج حاجه، وبجد مالك كمان تعبان الايام دي. رضا محتاج حاجه، اجري من العيال من هنا لهنا، اتلبخ في حاجه تانية اعملها. فالمهم ان انا ايه ما بصش خالص للاوض. بس انا كنت يعني، طب انا ما عملتهاش الصبح ليه؟ هقول لكم يا ولاد والله بامان. انا من اول حاجه بعملها قبل ما اتلبخ اصلا في الغدا، اللوح ده نايمه على السرير ونفسي اقوم والله العظيم نفسي اقوم اظبط اللوح ده، لان السرير نازل من النص ومش عارفه ما قمتش ما قمتش كسل. فالمهم كده اظبط للوح كده، ولان في لوح كان نازل كده، وبعد كده احط بقى المرتبه. ما عملتهمش الصبح عشان انا حاطه في دماغي ان مش هدخل 10 دقايق في الاوضه. مثلا انا بدخل ايه 10 دقايق كده، ارتب البطاطين واظبط السرير واديلها تنفيضه وخلاص. فانا عايزه اقعد ايه، لسه بقى هعمل الملايات وهغير الكيس المخدات وعايزه اكنس الحته وعايزه مش عارفه اعمل ايه. فقلت انا عارفه ان انا عندي موال في الاوضه دي، فعشان كده ما دخلتش. فاهميني؟ بس لكن انا اصلا الصبح كده قبل ما اعمل اي حاجه بقوم رايحه داخله مغيره مطبقه البطانيه، بطانيه رميها في الشمس، اشوف شغل مطبخي بقى، ادخل على المطبخ بقى. هكذا في الاوضه دي وهكذا في الاوضه دي يوميا بيتعمل، وما بعملهم قبل ما ادخل المطبخ. تمام. حتى سرير رضا بطبق بطانيه واحده واسيب بطانيه، لان ينام يقوم هينام هيقوم. طول النهار احنا شغالين بالوضع ده. تمام. فالمهم كده بقى اتأخرت النهاردة شوية، وبعد كده دخلت بقى على الأوضة زي ما انتم شايفين رتبتها، غيرت السراير، حاطة الكوميدينو في النص كده. شايفين الكوميدينو اللي ساند على الخضادية دي؟ انا حطاه هنا علشان مالك بينام هنا قصادي، يعني فاهمة؟ انا بنام الناحية دي كده ومالك بينام الناحية التانية كده، فلا مالك على طول بيقع، على طول بيقع. هتقولي لي مين الناحية التانية؟ لا، قلب الأم يا حبيبة قلبي. هو كده بيتهيأله ان هو نايم جنب امه، فاهميني؟ فانا اصلا كل شويه مفيش الا الطرقه الصغيره دي بقوم بقى
اظبط يعني، بقوم اغطيه كل شويه، اقوم اغطيه، ممكن كل ساعتين اقوم اغطيه. مالك انتوا عارفين اللي لسه صغير برضو، فبيشيل الغطا من عليه، بيقع من على السرير. فما لقيتش حل لاني ايه اجيب الكومودونو ده واحطه كده، وعبد الرحمن وكريم نايمين ايه الناحيه التانيه. فالمهم كده، وانا كمان جنب السرير ده كده انا حاطه شلته لعبد الرحمن كده على الارض، بس مش على الارض، على الارض بقى يعني ايه، حاطه تحتها حاجات كده يعني عشان السقعه وكده. بس المهم ان في شلته يعني إيه اسمها ايه، شلته ايه، هو مرتبه على الارض، وعبد الرحمن هو اللي بينام عليها، تمام، علشان الاوضه تاخد العيل كلها. دي الاوضه بقى دي بتاعتي، المفروض الاوضه بتاعتي. طب ليه ما بنامش في الاوضه دي؟ ما الاوضه اهي والسراير كتير اهي والدنيا واسعه. هقول لكم عشان اللي مش تابعني ومش واخد باله من القصص دي. الاوضه دي ساقعه تلج ساقعه اكتر من التلج، يعني اللي عايز يدخل تلاجة بجد يدخل الاوضه دي وينام في الاوضه دي اصلا ساعتين اتنين. بس انا ما بقدرش انام بيها برضا، يعني انا ممكن انام فيها عادي، انا واحده كبيره مش هعمل حاجه، يعني الساعه التلج دي مش هتعمل فيها حاجه. بس رضا مش هعرف انام بيه فيها، يعني الطفل الصغير هيتعب قوي منها، لان الاوضه ديت ساقعه جدا. فالمهم انا بنام برضا هناك في اوضه الاطفال، بس بقى بتنقل من هنا لهنا بقى، الله المستعان. اشوفكم بقى في فيديو جديد، فيديو بتاعي خلص.